الحياة النازلة دي؟ وين مصطفى؟ ايه ده؟ ايه ده يا ابوي؟ علاج ده ولا ايه؟ ده موز اسرائيلي ده؟ ده موز ده؟ موز اسرائيلي ده على كيف؟ ده موز ده ولا ايه ده يا ابوي؟ وين مصطفى؟ والله يا مصطفى انت بتزرع حاجات غريبة قوي. ايه ده يا ابوي؟ ايه اللي زرعه ده؟ وين مصطفى ده مجنن وتلحس ده يا ابوي؟ طب ده حاجات انا مش فاهمها دي. ده موز ده ولا ايه بالظبط؟ بقدونس. يكون بقدونس ده يا ابو الزرع يا مصطفى. اما طلع كد دراعي ده كد دراعي. ايه ده؟ موز ده ولا ايه؟ ويا مصطفى